أما بعد، رئيس الحفلة المبجل وإخواني البررة الكرام، إني أريد أن أقدم أمامكم مقالة حول هذا الموضوع المحدد: الخلافة العثمانية ودورها في توحيد الأمة. هذه المقالة تدور على 3 محاور: أولاً الخلافة العثمانية، وثانياً مآثر الخلافة التي اتحدت بها الأمة، وثالثاً خسارة الأمة في انتشارها. الخلافة العثمانية. أما الخلافة العثمانية هي قامت على أنقاض الدولة السلاجقة في البداية القرن الرابع عشر، ورفعت الراية الإسلامية في أناضول، الآسيا الصغرى، ثم البلقان أو ربا. كانت تمتد حدودها في القرنين السادس عشر والسابع عشر من مضيق جبل طارق غربا إلى بحر قزوين والخليج الفارسي شرقا، ومن حدود النمسا وسلوفاكيا وشبه جزيرة القرم الأوكرانيا الحالية شمالا إلى السودان والصومال واليمن في الجنوب. حكمها اللطناق من 17,500,000 من المسيح إلى 24,900,000 من المسيح. مآثرها التي اتحدت بها الأمة: أورخان بن عثمان مؤسس الدولة العثمانية بنى آلاف من المساجد والمدارس والأدرية في عصره. كذا سلاطين المماليك يعطون رواتب للحرم الشريف، والسلطان سليم زاد في قدرها، يعطي 100 دينار لخدم الحرم الشريف، وعين مجموعة من 30 شخصاً يختمون القرآن الكريم في اليوم مرة واحدة، وعين لكل منهم 12 ديناراً، وأرسل الحبوب إلى البدو والفقراء بمكة. أعاد بناء المقام الحنفي، وأرسل أمير مصلح بي إلى المدينة المنورة للقيام بأعمال خيرية. رواه الشيخ قطني المكي: أنني إذا ذهبت إلى المطاف أجده خاليا وأطوف وحدي، لكن في عهد السلطان سليم كثر الناس واتسع الرزق، أصبح الرخاء والترفيه أمرا شائعا، كان الناس في سلام وطمأنينة في ظل هذه الخلافة. وكذا قرر السلطان عبد الحميد الثاني تيسير قطار لراحة الحجاج، بدأ بناؤه في عام 60 و800,000. هذه هي الإنجازات التي أثبتت أنها مفيدة جدا للأمة، وبقيت الأمة مرتبطة بها. هكذا سلاطين المماليك استخدموا طرقا شتى من بناء المساجد والأروقة، وأقاموا العدل، وساعدوا المسلمين، وشاركوهم معاناتهم، وأرسلوا تعزيرات، وتحدوا أعداءهم ألا يضايقونهم، ذلك الذي استقرت به عظمتها في قلوب المسلمين. وكانت الخلافة العثمانية موقعا مركزيا للعالم الإسلامي، وكانت سببا في وحدة المسلمين في العالم أجمع. أخيرا، خسارة الأمة بعد انتشارها. لقد حكموا ما يقرب من نصف العالم، وكانت نتيجة هذه الوحدة أن العالم كان يخاف من المسلمين، ولذلك لا يمكن لأحد أن يجرؤ على إلقاء نظرة خاطئة على المسلمين. وكانت الخلافة هي التي أدت إلى وحدة المسلمين، ولما انهارت الخلافة تفرقت الأمة، وبانتهاء الخلافة انتهت مركزية تركيا. أخيرا أذكر المراجع والمصادر: الأول تاريخ الدولة العثمانية محمد شعيب أرناؤوط. الثاني في الأردية دولة عثمانية بقلم الدكتور محمد عزيز. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.